بسم الله الرحمن الرحيم. مستمعينا الاعزاء، شوطنا الثالث عشر ينطلق مع ابكار حليات الاصايل. نتمنى ان شاء الله التوفيق والناموس للاخوه المشاركين والحاضرين في هذا الانطلاق وفي رحلة هذا الشوط الجميل ما شاء الله. ونذهب دائما هناك مع صدارة الشوط لنعرف الجماهير من صاحبة المركز الأول هملوله لعلي بن مطر بن علي بنواس، فأتي بثاني أول المراكز النقلة على ثاني المراكز هناك من الجانب الثاني جاهينية مطر بن سلطان بن سلومة. وفي المركز الثالث ما شاء الله أيضا حاضرة هناك البارع لراشد بن خلف بن مطر بن علوان. وفي المركز الخامس هملوله مطر بن سعيد بن حلوة الكتبي. وفي السادس المراكز الغناء يعني بن حميد الرزي الشامسي ما شاء الله. وسادسا خامس المراكز النقل على هناك الشكله لمحمد خلفان الغويص سادسا. وفي المركز السابع من تأتي إليه زعفران السالم سلطان محمد بنواس. وفي المركز الثامن سمحة حميد بن سعيد بن ثامر المنصوري. وفي المركز التاسع من تأتي في هذه اللحظات عياد سعيد محمد بن أحمد إبراهيم. وعاشر المراكز المايدية محمد بن خلفان الغويص. هكذا مستمعينا الأعزاء كانت النتيجة للمراكز، دعناها عليكم بالوفا والتمام. نحن نذهب ما شاء الله هناك مع المركز الأول مع مقدمة الشوط مع هذا الناموس الجميل. يا سلام يا هملوله مطر بن علي أو علي بن مطر بن علي بنواس من تأتي على أول المراكز. هملوله مسيطرة ما شاء الله على مقدمة الشوط وعلى هذا الناموس. بينما المركز الثاني أيضا شعال الغويص من يقدم الشكله محمد بن خلفان الغويص. وفي المركز الثالث هملوله المطر بن سعيد بن حلوة. وفي المركز الرابع هناك البارع لراشد بن خلف بن مطر بن علوان الكتبي ما شاء الله. وفي المركز الخامس من تأتي اللي هي المايدية لمحمد خلفان الغويص. وفي المركز السادس يا سلام زعفرانه لسالم بن سلطان بن محمد بن واس. وفي المركز السابع عياد سعيد محمد بن احمد ابراهيم. وفي ثامن المراكز ما شاء الله الشاهينية مطر بن سلطان بن سلومة. وفي المركز التاسع اللي في وفي المركز العاشر سمحة حميد بن سعيد بن ثامر المنصوري. هكذا مستمعينا الاعزاء دعنا على حضراتكم عشرة المراكز الأولى. وهملوله ما شاء الله ما زالت تقدم عروضها، تقدم جديدها في هذا الانطلاق الجميل، في هذا الانطلاق المميز ما شاء الله تبارك الرحمن. يا مالك هملوله يا راعي النجمة التي تلمع في دائما على موقع الناموس لعلي بن مطر بن علي بنواس الكتبي اللي يقدم هملوله ما شاء الله على صدارة الشوط. وفي المركز هملوله ثاني المراكز مطر بن سعيد بن حلوة. وصلت المايدية والشكله لمحمد بن خلفان الغويص ثالث ورابع المراكز. والبارع خامسا لراشد بن خلف بن مطر بن علوان. وفي المركز السادس هناك عياد سعيد محمد بن احمد ابراهيم زعفران سابعا لسالم بن سلطان بن محمد بن واس. وفي المركز الثامن والندى للشاهينية لمطار بن سالم بن محمد الهلي الهاجري ثامنا. وفي المركز التاسع هناك من الجانب الثاني الشاهينية لمطار بن سلطان بن سلومة. وفي المركز العاشر يا سلام يا تحذير عبد الله بن حميد بن سيف بن حميدان. هكذا كانت النتيجة. يا سلام ما شاء الله تبارك الرحمن على هملوله اللي ما زالت تقدم عروضها الجميلة والمميزة. هكذا كان الوصف التفصيلي. وبنعود يا هملوله، بنعود مع هملوله ومالك هملوله الشعار العوير ايضا حاضر مع حد شبابنا علي بن مطر بن علي بنواس الكتبي على المركز الاول وعلى صدارة الشوط. بينما
المركز الثاني هملوله لمطر بن سعيد بن حلوة. وفي المركز الثالث أعياد لسعيد محمد بن أحمد إبراهيم. المركز الرابع لمحمد شعار الهاجري مطر بن سالم بن محمد بن هل الهاجري. ولكن نكتفي بهذا القدر، نكتفي بهذه المجموعة. يا سلام يا سلام يا بنواس، يا سلام يا بنواس من طرش. السلامات والصباحية الجميلة إلى أهالي العوير، وبنقولهم أول شيء سلام عليكم وتحية على هذا الإنجاز وعلى هذا العرض الجميل. وهناك أيضا إلى أهالي العوير بنقولهم جود مورنينج على هذا الناموس الممتع وعلى هذه العروض الجميلة اللي تقدمها هملوله منذ انطلاقة الشوط وحتى نهاية. تهانينا لعلي بن مطر بن علي أو بنواس. المركز الثاني هملوله لمطر بن سعيد بن حلوة عياد لمحمد بن سعيد محمد بن إبراهيم. وفي المركز الرابع هناك للسيد شعار الهاجري ما شاء الله لمطر بن سالم الهاجري. وفي المركز الخامس لمحمد بن خلفان على غويص الدقائق و17 ثانية. تهانينا والنام.